نرحب بالنائب السابق خالد شخير المطيري. حياك الله، حياك الله، طال عمرك، ساعة مباركة. ودي اسالك عن القوائم النسبيه اللي يعني ناقشوها الاسبوع اللي فات. العم احمد السعلون اعتقد كان يعني هو اللي يدفع فيها بقوه. نبي رايك فيها ابو بدر. والله شوف، انا مع اي نظام جديد يخدم العمليه السياسيه، لكن يجب ان يكون اولا وقبل كل شيء، يعني احنا لا نقع في الخطأ اللي وقعنا فيه في موضوع 5/4. أنا أعتقد أن أي حديث عن تعديل نظام انتخابي لا يتضمن العدالة. أنا أعتقد هذا الأمر مهم. القوائم النسبية بشكل عام أمر جيد، بالعكس أن يكون هناك قوائم تنزل وفق برنامج انتخابي. لا أقول أكد على قضية العدالة. غير مقبول أن الدائرة الخامسة، حتى والبعض قال في تصوت من برا يحق لك، لا، الدائرة الخامسة 250,000 والدوائر الثانية 70. فلما يتكلمون عن العدالة، يعني البعض من النواب يتكلم عن العدالة ويجب أن تكون هناك عدالة. العدالة أول شيء تكون في أن لا يجوز أن 250,000 كويتي ينتخبون 10 نواب و70,000 ينتخبون 10 نواب. إذا كان هناك نية جادة للإصلاح السياسي نبدأ من نقطة العدالة. شكرا. أبو بدر، في البعض يقول الأحزاب هي دمار للكويت، هي يعطونا انطباع عن الأحزاب اللي صارت في دول غربية أو دول عربية. لا، اليوم الوضع في الكويت يختلف، لكن احنا بالنسبة للتيارات السياسية يعني يجب أن تقوم بالشكل الجيد. يعني احنا اليوم ما نبي نتكلم عن تيارات سياسية، نتكلم عن تجمعات داخل البرلمان. ما بسمي بعض التجمعات اللي حاليا داخل البرلمان، في تجمع كان انطلق من 6 نواب، من ثم صار 5، من ثم صار 4. الآن أحد هذا التجمع مقدم استجواب رئيس الوزراء ولا واحد أعلن عن موقفه، فهذا دليل أنه لا يوجد هناك تنسيق. غير مقبول أن شخص يعمل داخل البرلمان فردي ولا هو منضم لكتلة برلمانية ويتكلم عن أن القوائم النسبية والعمل جماعي. يفترض قبل طرح القوائم النسبية هناك قوانين لتنظيم المجاميع السياسية وإيمان النواب الحاليين في قضية العمل الجماعي. احنا شفنا في موضوع الخارطة التشريعية هذه بشكل عام، لكن داخل البرلمان ما شفنا كتل برلمانية فاعلة موحدة. يعني اليوم الكتلة البرلمانية يعلن نائب من نواب هذه الكتلة استجواب، سواء رئيس وزراء أو أحد الوزراء، ويعلنون حالهم كحال النواب الآخرين.